انا خدت في حصص قبل كده بتتكلم عن ايه؟ قال لك حضارات بلاد الادنى القديم. يعني ايه الادنى؟ الادنى يعني قديم، عشان كده جبت الاثنين ورا بعض. تمام. النهارده بقى هناخد حضارات بلاد الاقصى اللي موجوده في اسيا. عندك مين؟ عندي حضارتين، حضاره بلاد الهند وحضاره بلاد الصين. الهند فين والصين فين؟ هنبدا مع بعض بالحضاره الهنديه. تمسك كده وتقعد تعمل دماغهم كده ويحطوا هنا علامه حمراء ويطلعوا بقى يروحوا بقى المعبد بتاعهم، والمسلسل بسم الله ما شاء الله يفضل 90,000 حلقه، وفي الاخر عشان خاطر تعدي شارع واحد. ما بيعملوش كده، وبيعملوا في الاخر زي ايا كان بقى. وساعه ما الواحد فيهم يموت يقوموا رايحين جايبين الجثه حاطينها كده مكانهم ويولعوا فيها. لا ما بيولعوش فيه. بعد ما يولعوا فيها يقوموا رايحين جايبين قله، بيجيبوا التراب ويحطوا التراب في قلب القله دي ويفضلوا بقى يقدسوها. المفروض بقى كانوا عطشانين في نوم ويقوموا شاربين التراب ولا تزعل نفسك. طيب العباده بتاعتهم تحفه. يجيبوا اي بقره وهم رايحين عابدينها، يقول لك يعبدوا البقر. استني، ده البقره ليها كرامات. ايه الكرامات بتاع البقره؟ مش عايز اقول صح؟ الناس دي كانت بتاخد الالبان، ولكن تشوفها تتذبح لا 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 ما ينفعش تذبحها. لو ذبحت بقره قدامهم ياكلوه، ممكن مش بعيد يقتلوه. طيب على فكره الهند ما فيهاش ديانه واحده بس، ده فيها 200 ديانه وفيها ناس مسلمه، بس عندنا ديانتين فيهم. تعال نشوف الكلام اللي احنا بنقوله ده تشويق ده بيتكلم عن ايه. هنبدا باول حاجه الحضاره الهنديه او حضاره بلاد السند. ما هذا الكلام؟ كيف نشأت او اين نشأت الحضاره دي؟ نشأت فين؟ انا كان عندي كده مثلث صغير كان موجود في اسيا. المثلث ده اللي هي كان فيه هنا هضبه اسمها هضبه الايه؟ المثلث ده كله اللي هي الهند صح؟ كان جنب المثلث من فوق هنيجي نبص هنلاقي انه كان في نهر. فاكرين النهر؟ هو ده النهر. قال لك الحضاره دي قامت عند نهر مين؟ السند او السند. خلاص، النهر ده هو اللي قامت عليه الحضاره. اذا الحضاره دي بتعتمد على ايه؟ رعي؟ لا، ده بتعتمد على ايه؟ قال لك زراعه. فبالتالي الحضاره دي قامت فين؟ قال لك قامت في مكانين. المكانين ده هم قال لك عند الهند وعند دوله اسمها باكستان. يبقى كده قوم قايل هي كانت موجوده عند نهر الايه؟ في مكانين دلوقتي عندنا. قال لك في الهند وباكستان. الحضاره دي نشأت ازاي؟ قال لك هي اول حاجه في البدايه كانت عباره عن ايه؟ قريه. وبسبب الاتحاد ده قريه جنب قريه جنب قريه، قال لك ان القرى دي اتحدت فعملت لنفسها ايه؟ حضاره. يبقى هي في البدايه خالص كانت عباره عن قريه صغيره تماما. القريه دي كانت كل اعتمادها على ايه؟ قال لك الزراعه. كانوا بيزرعوا. يعني معنى كده كان عندهم اقتصاد؟ قال لك كان عندهم زراعه وصناعه وايه؟ وتجاره. لما تيجي نشوف الملامح بتاعتها يبقى احنا عرفنا ان هي نشأت ولا ما نشأتش؟ نشأت فين؟ عند بلدتين دلوقتي اللي هم الهند ومين؟ اول حاجه كانوا موجودين عند نهر. قال لك كانت في البدايه واعتمدوا على، فبالتالي القرى اللي هي اتجمعت دي قرى صغيره وكونت لنفسها ايه؟ نروح بقى نشوف. قال لك الملامح المميزات بتاعت حضاره الهند اللي هي المفروض سياسيه واجتماعيه ودينيه واقتصاديه صح؟ قال لك ما عنديش سياسه. عندي مين؟ هبدا باول حاجه. قال لك الحياه الاجتماعيه. الناس دي كانت حياتهم عامله ازاي؟ طبعا حياه اجتماعيه يبقى اروح لازم 100% ارسم الايه؟ المثلث. قال لك ان هم كانوا زي اي حضاره زمان، كانوا متقسمين الى ايه؟ قال لك طبقات زي اي حضاره بتاعت زمان. طب الطبقات دي قال لك الطبقه العليا والطبقه اللي هي الاخيره خالص. العليا كان فيها مين؟ قال لك الكهنه والعلماء. قال لا، الطبقه العليا كان فيها كهنه ومين؟ وعلماء. طب الطبقه الاخيره؟ قال لك الخدم. ده الخدم. هو كان عندهم خدم؟ طبعا كان طبعا لازم الهنديين بقى معروفين كلام كتير كده. هنبقى ان شاء الله نلقط شويه كلام من الكلام بتاعهم الغريب ده. قال لك بالاضافه للعمال يبقى خدم ومين؟ وعمال. نروح بقى على اهم حاجه، تقديس الايه؟ المراه. قال لك حظيت المراه بمكانه مهمه جدا جدا في الهند، مكانه مرموقه. ليه؟ المراه كانوا يقوموا رايحين حاطين لها كده علامه حمراء اهو. قال لا، ده المراه والرجل كان عندهم برضو كده صح؟ الراجل كان ما علينا ايا كان. العلامه الحمراء اللي هنا وتبقى مميزه. ما اعرفش العلامه الحمراء تقريبا بتظهر لما بتتجوز. هناك في الهند كانوا بيقدسوا المراه جدا. قال لك لدرجه ايه؟ قال لك ان المراه دي كان لها في الحوارات الفلسفيه. قال لا، يعني المراه بتحور؟ والله موجوده، بتحور كتير جدا. يبقى هي موجوده، كانت موجوده فين؟ قال لك في الحوارات الفلسفيه. يعني كانت فيلسوفه كده بتعرف تتكلم مع الناس وي يعني كان لها مكانه. طيب ايه كمان؟ قال لك كانت بتشارك في الطقوس الدينيه. الطقوس الدينيه المهمه. يبقى دي المكانه بتاعت المراه. قال
قال لك دلوقتي في الهند بدات مكانه المراه اللي يحصل لها تتراجع او تقل. يبقى دي الحياه الاجتماعيه بتاعتهم. قال لك بعد كده هنروح على الحياه الدينيه. الناس دي كانت بتعبد ايه؟ بصوا بقى، اول حاجه كانوا بيقدسوا البقر غير الاصنام. كان عندهم ديانتين مهمين جدا في البدايه خالص، ديانه اسمها الديانه الهندوسيه والديانه الثانيه اسمها البوذيه. قال لك الحياه الدينيه دي الناس بداوا يقدسوا المعتقدات اللي موجوده عندهم. طب بيقدسوا ايه؟ لازم كل حضاره تقدس حاجه. قال لك بداوا ياخدوا بقى معبوداتهم، يعني معنى كده برضه عندهم تعدد، صح؟ قال لك عندهم معبودات كتير. بداوا ياخدوا المعبودات من الايه؟ قال لك الطبيعه. طيب الطبيعه دي هياخدوا منها ايه؟ قال لك هياخدوا اهم حاجه عندهم، قدسوا نهر وروافده. يبقى قدسوا نهر السن وروافده كمان بدأوا يقدسوه. بالاضافه ان انا كان عندي ديانتين مهمين جدا في الهند. قال لك الايه؟ الهندوسيه والبوذيه. قال لك بعد كده الهند بدأت تعتقد في حاجه مهمه جدا اللي هو البعث والخلود. طيب في مقوله اخرى بقوم قايل بدأوا يعتقدوا في الحياه بعد الايه؟ اللي هي الحياه بعد الخلود. طيب قال لك بعد كده برضه من ضمن الحاجات اللي كانوا بيعبدوها قال لك الديانه الوضعيه. مين اللي كان بيعمل الديانه الوضعيه دي؟ البشر هم اللي كانوا بيعملوا الديانه الوضعيه دي. طيب ايه الديانه البوذيه والديانه الهندوسيه؟ الديانه البوذيه دي اللي هم بداوا ياخدوا تماثيل الهه موجود عندهم زي الاصنام كده. الديانه الهندوسيه ديت قال لك مثلا زي عباده البقر، ده من ضمن العبادات المهمه جدا اللي كانت عندهم. لو كانوا يشوفوا بقره اي حد كان يذبحها كانوا مش بعيد يقتلوه. طيب هم كانوا بياخدوا ايه من البقره؟ كانوا بياخدوا لحمها؟ لا، كانوا بياخدوا منها الالبان. يبقى هم كانوا بياخدوا من البقره الالبان، انما كانوا ياخدوا لحومها قال لك لا، كانوا بيقدسوا البقره جدا لدرجه ان هم ما كانوش يقدروا ان هم يعملوا فيها ايه؟ يذبحوه. عشان كده الهند لحد الان فيها اكبر مزارع البقر اللي موجوده في العالم، اكبر المزارع يصدروها، انما يذبحوها لا، ياخدوا البان. نروح بعد كده على اهم واحده موجوده عندي واكيد الكل عارفها. قال لك الحياه الاقتصاديه كالعادة، زراعه، صناعه، تجاره. الناس دي تجرت مع مين وعملوا صناعه مع مين وزرعوا ايه؟ طب ما تيجي نشوف. قال لك الناس دي اول ما بداوا، مش احنا قلنا ان هم بداوا في قريه صغيره والقرى اتجمعت وعملت مدينه فبقت حضاره كبيره. اعتمدت الزراعه بتاعتهم على نهر مين؟ يبقى اذا كانت دوله او قريه زراعيه من الاساس. يبقى الحضاره الهنديه اعتمدت على الزراعه كهي الحرفه الايه؟ قال لك الرئيسيه. يبقى دي الحرفه الاساسيه بتاعتهم اللي كانت موجوده. طب كانوا بيزرعوا ايه؟ قال لك زي العراق كده قديما كانوا بيزرعوا قمح وشعير. قال لك نفس الكلام. الهند والصين دلوقتي يعتبروا من اكبر الدول اللي عندهم قمح. الهند والصين ليه؟ بيزرعوا بقى بالاراضي الخصبه اللي موجوده عندهم بالميه، فبالتالي متوفر عندهم كل حاجه، فتعتبر الزراعه هي الحرفه السائده والرئيسيه اللي موجوده عندهم قديما، قوله الزراعه. نروح على الصناعه. الناس دي كانت بتصنع، قال لك او بدأ ان هم يستخدموا المعادن. ايه ده؟ يعني معنى كده ان هم اعتمدوا على التعدين. طب هتصنع ايه؟ اهم حاجه في الحضاره نقدر احنا نحمي مين؟ الحدود بتاعتنا. طب انا هحمي الحدود ازاي؟ لازم ان انا يكون موجود عندي جيش. الجيش لازم يكون مزود بايه؟ الاسلحه. يبقى لازم اهم حاجه في الصناعات صناعه، بالاضافه ان هم كان عندهم كمان ذهب، فبداوا يصنعوا الايه؟ قال لك الحلي. يبقى كده قدروا يصنعوا الادوات والاسلحه وكمان الحلي اللي كان موجود عندهم. طب من اهم الصناعات بقى اللي هيبداوا يصنعوها، قال لك اولا المنسوجات القطنيه اللي كانت بتصنع من الايه؟ من القطن. طب ثانيا الخزف. يبقى كده لما نقول ان هم صنعوا ايه؟ الناس دي قدرت تستخدم المعادن، ومن المعادن قدروا يستخدموا الادوات او يصنعوا الادوات والحلي وكمان الاسلحه. طب من اهم الصناعات الثانيه قال لك منسوجات قطنيه بالاضافه الى صناعه الايه؟ الخزف. يبقى دي الصناعات اللي كانت موجوده عندهم. نروح بقى على التجاره. الناس دي هتتاجر مع مين؟ قال لك قدرت تتاجر مع كذا دوله. حضاره كانت جنبها هنا وانزل تحت، وحضاره هنا وحضاره هنا. ايه ده بقى؟ ايه الحضارات دي؟ قال لك اللي موجوده هنا دي العراق، صح؟ اللي الرافضيه. اللي موجوده هنا اللي هي بلاد فارس، اللي هي بلاد فارس، ايران حاليا. ثم اللي تحت دي الحضاره مين؟ اليمن. هي ما طلعتش على افريقيا،
هناك فوق هي يا استاذ، بس انا ما كملش الرسم. يبقى هي قدرت تتاجر مع بلاد الرافدين، بلاد فارس، وكمان اليمن. يبقى تاجرت مع كام حضاره؟ 3 حضارات. يبقى هقول له عملت تجاره مع بلاد العراق، بلاد فارس، بلاد اليمن القديم. الناس دي كان عندها ثقه في نفسها لدرجه ان هم كانوا عملوا اوزان. عارفين الوزن اللي هو كيلو ونص كيلو وربع كيلو؟ قدروا يعملوا اوزان بس ما كانش مدور، كان عباره عن ايه؟ شكل مربع. يبقى هم قدروا يعملوا الاوزان عشان ان هم يقدروا يوزنوا الحاجه دي. طب عملوا ايه تاني؟ قال لك عملوا الاختام. طب ثواني بقى، هو انت عامل الختم ده ليه؟ الختم ده كانوا بيحطوه على المنتجات بتاعتهم اللي هو ميد ان ايه؟ ان انديا. لا ده بقى في الصين بقى، انما هنا ده في الهند. ميد ان ايه؟ ان انديا اللي هي في الهند. مصنوعه فين؟ مصنوعه في الهند. يبقى كده قدروا يعملوا الاوزان عشان خاطر الوزن، وعملوا الاختام اللي بخلاله هيقدروا ان هم يعملوا ايه؟ يختموا السلع اللي راح على التجاره ايه؟ بتاعتهم، او التجاره بتاعتهم تطلع منها. يعني عشان خاطر يقولوا ان الكاب ده اهو مصنوع فين؟ مصنوع في الهند، يحطوا له الختم بتاعه. تمام. هنخش على العماره والفنون. الناس دي عملت معابد. عملت ايه؟ الناس دي اشتهرت قوي بالكهوف. كهف اللي هو المصري القديم كان عايش في زمان. الناس دي اشتهرت بالكهوف قوي لدرجه ان هم كانوا بيحطوا على الكهوف دي زخرفه. نشوف بقى اهتمامهم بالعماره والفنون. الناس دي اهتموا بايه؟ قال لك اهتموا اولا بتخطيط المدن. يعني ايه تخطيط المدن؟ يعني بدأوا يخططوها، هنبني المدينه دي ازاي؟ فيها كام شارع؟ الشارع مطل على ايه؟ يبقى معنى كده بدأوا ان هم يهتموا بتخطيط مين؟ المباني او المدن. بالاضافه الى تخطيط الطرق. يبقى المدن والطرق دول اهم حاجه كانوا بيخططوها. تخطيط المدن والطرق، انت هتخصص المدينه لايه؟ قال لك قسموا المدينه الى 3 مناطق. منطقه محدده للسكان اللي هو السكان هيبقوا موجودين في المنطقه دي. طب المنطقه الثانيه قال لك دي منطقه تبقى مخصصه للتجاره او الانشطه الاقتصاديه اللي هو البيع والشراء. طب المنطقه الثالثه هتبقى الايه؟ قال لك دي منطقه للشعائر الدينيه. يبقى قدروا يقسموا المدينه عباره عن 3 ايه؟ مناطق. طيب بعد كده انا عندي عماره وفنون، كل ده العماره. طب الفن اللي هو ايه؟ قال لك النحت. يهتموا بالنحت جدا لدرجه ان هم نحتوا الكهوف. من اهم الكهوف اللي نحتوها وموجود عليها نقوش لحد يومنا هذا كهف اسمه اجانتا. كهف اسمه ايه؟ اجانتا. اخر حاجه اللي هي الحياه العلميه. انا اوتوماتيك كده من الدروس اللي خدتها زمان لسه راح اقول اهو، اوتوماتيك كده من كل الحضارات اللي درستها هلاقي ان الفلك هو رقم 1. الفلك موجود في الكل، والهندسه موجود عشان التخطيطات، بالاضافه للحساب عشان يحسبوا له الزراعه، بالاضافه لحاجات ثانيه كانت موجوده. يبقى معنى كده الناس دي اهتمت بالعلوم ولا لا؟ قال لك ان الهند قديما كانت من اشهر الحضارات اللي كان موجود فيها علوم زمان. يبقى كانت من اشهر الحضارات اللي فيها علوم. تعال نشوف. تعد الهند احد مراكز العلوم في العصور القديمه. يبقى هي كانت مركز للعلوم اللي كان موجود. طيب الناس دي درست ايه؟ تعال نشوف. الناس دي درست الفلك ودرسوا الطب. طب انت دارس الفلك ليه؟ قال لك اوتوماتيك انا عارف الحته دي. عرفوا حركه مين؟ النجوم والكواكب. كالعاده انا عارف ان الكل طالما عرف الفلك يبقى عارف حركه النجوم والايه؟ والكواكب. قال لك بالنسبه للطب عملوا ايه؟ قال لك عملوا عمليات جراحيه. قال لك عمليات جراحيه مهمه في الطب. بالاضافه لايه؟ الدواء كانوا بيستخدموا ازاي؟ او كانوا بيجيبوا العلاج منين؟ قال لك استخدموا الاعشاب ده كانوا يستخدموها كايه؟ كادويه. يعني الاعشاب كانوا عباره عن دواء. ما هو فعلا الدواء اللي حضراتكم بتاخدوه لو حد تعب عباره عن اعشاب. تمام؟ يبقى كده الحضاره الهنديه خلصت بالملامح بتاعتها. يبقى كده تعالى نقول تاني. يبقى الحضاره الهنديه كانت موجوده على نهر اللي هي كانت بغرب بلاد الهند حاليا. طب هي كانت في البدايه عباره عن اعتمدت على الزراعه. طيب الحياه الاقتصاديه بتاعتهم كانت مهمه. اعتمدوا على ايه؟ الزراعه. زرعوا حاجتين اللي هم قمح وشعير. طب الصناعه صنعوا الادوات من ايه؟ الادوات والحلي والاسلحه. طب صنعوا حاجتين مهمين وصناعات الخزف. طب التجاره تجروا مع كام حضاره؟ 3. العراق وفارس واليمن. طيب كانوا يستخدموا ايه في تجارتهم؟ قال لك الاوزان.
الاوزان عشان خاطر يوزنوا، والاختام عشان خاطر نعرفهم ان الصناعه دي مصنوعه عندنا. طب نروح على الحياه الاجتماعيه، الناس دي كانوا بيقدسوا المراه ولا لا؟ بلاش تقديس دي. الناس دي كانوا بيحترموا المراه ولا لا؟ بيحترموها. طب احترموها في ايه؟ المراه دي كانت بتشارك في الحوارات الفلسفيه والطقوس الايه؟ الدينيه. دي المراه. طيب هما المجتمع بتاعهم كان مقسم الى طبقات زي اي حضاره كانت موجوده زمان. الطبقه العليا كانت بتضم الكهنه والاخيره كانت بتضم نروح على الحياه الدينيه. كان عندهم معبودات، اخذوا معبوداتهم من ايه؟ من الطبيعه. طب كانوا بيقدسوا ايه؟ قال لك نهر، اولا نهر الايه؟ وروافده. طيب بالاضافه الى ايه؟ قال لك كان عندهم ديانات اسمها الديانات الوضعيه او العبادات الوضعيه اللي كان بيعملها الايه؟ الانسان زمان او البشر. بالاضافه كمان ان هم كان عندهم ديانتين مهمين اللي هي هندوسيه وبوذيه. طيب قال لك امنوا بالايه؟ بالبعث والخلود. نروح بعد كده على العماره والفنون. الناس دي نحتوا كهوف، من اهم الكهوف اللي كانت موجوده اللي هو كهف اجانتا. طب قدروا يخططوا لايه؟ وكمان قسموا المدن الى كم منطقه؟ منطقه ايه؟ منطقة للسكان، منطقة للشعائر الدينية، ومنطقة للتجارة اللي هي الأسواق. طب نروح على الحياة العلمية. الناس دي كانت برعة جدا في العلوم زي الفلك، والفلك عرفوا بحركة الطب، عملوا ايه؟ واستخدموا ايه؟ كأدوية. بمعنى كده ان الهند كانت مهمة جدا كمركز للتجارة والثقافة وكمان العلوم.